السلام عليكم. Bon, هذا catalyseur تاع un 5 dCi، قال لك عنده واحد الشهر ملي نقاه وقعد له ال problème. قال لك ملي نقيتو وقع لي problème، تسمى هذا زادو وسخوه ماشي نقاوه. شوف من هنايا وليك يبان شغل زعما propre، باش الناس ما يكلخولهمش، ماشي يروحوا نقي catalyseur. هاي ديك ومن هنايا، هاي ديك تشوف هكذا ماشي حاجه. شحال ها ال catalyseur ما يهبطش، غلقتو سمانه باش يهبط الماء. تشوف هكذا تقول عنده شهر ملي نقاه. يعني دوك كي نقيوه نوريلكم. هادي راح نديرو له produit باش تشوفوا معايا ال produit. هاي كي تعمرو يطول باش يهبط، نخليوه يهبط في غردو ونستناوه، نزيدو يهبط، نزيدو نخليوه، نزيدو يهبط، نزيدو نخليوه حتى يتعمر ال catalyseur complet، ونخليوه ساعة في ال produit هذايا باش يخدم خدمته، ومن بعد باش نقيوه. وهاد الفيديوهات ماشي قضية راني ننتقد، كاين بزاف عباد يقول لك تنتقد في مولا حرفتك. مانيش ننتقد في مولا حرفتي، او السيد نحاوه قال لك عندي شهر منين نقيته، يعني لا هذا ومنقي هذيك حاجة واحدة اخرى. حنا نهضروا من باب التوعيه، من باب ناس اغتنمت الفرصه، الازمة اللي راهي صاريه في الجزائر، catalyseur catalyseur catalyseur، ناس اغتنمت الفرصة دارت plaque catalyseur ما ينقيش catalyseur، شغل يشمخ ال catalyseur. كي نقول لهم يشمخ catalyseur ما يامنونيش. يعني ما نكثروش الهضرة بزاف. هذه دوك نديرو له produit نخليوه ساعه. هاي ليك مور ال nettoyage، شوف معايا الماء كشاو يهبط. يعني نخدموا بالدليل. انا ما يتنقاش catalyseur نقول لك ما يتنقاش، اما باش نشمخو ونعطيه لمولاه نقول له تنقى ومولاه يروح يحوس على panne واحد اخرى catalyseur تاعو مخلوق، هنا راني درت كارثه، المولاه يقدر يخسر بزاف عفايس. ان شاء الله تكون المعلومة وصلت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.